منتشد يجتاح القلب ويجهده، ويضج الدمع وبي شغف أن ألثم وجها آهده، فالمدنف شقت أضلعه ونبال الشوق تبدد. يا نور حياة جملها كيف الحسن تجسده، بهيم بفكر منتشد يجتاح القلب ويجهده، ويضج الدمع وبي شغف أن ألثم وجها آهده، فالمدنف شقت أضلعه ونبال الشوق تبدد. يا نور حياة جملها كيف الحسن تجسده، بهيم بفكر منتشد يجتاح القلب ويجهده، ويضج الدمع وبي شغف أن ألثم وجها آهده، فالمدنف شقت أضلعه ونبال